السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. خوتي كما كتشوفوا معنا هنا تحت المطبخ غير التحت ديالو، ان شاء الله يكون بالصنادق، ما كاين لا بني لا والو، وبالرخامه ديالو فوق. بالنسبة لخوت بزاف ديال ال clients، راه بالنسبة ما عندك مناش تخاف من هذا الصنادق، كيكون صحيح، هذاك الشيء صحيح، لا داعي باش تفكر لا ما غاديش يكون صحيح وكنشوف انا من بعد. خاص غير المعلم اللي غادي يخدم لك هادشي يكون صح. هنا بالنسبة فيكسينا الصندوق اللي غتكون congélateur ديال تما داخله في الصندوق ديما. مثلا الا كانت عندك شي la machine، شي حاجه، ديما سيي الاول. بالنسبة لنا كاين porte-évier خوت، هذا كدار في الصندوق. انا ماشي الا كنتي باغي تحط طارو ديال الزبل حاشاك ولا بوطه، غديرو لتحت هنايا. بالنسبة لنا الانسان بشوية كنبحثو بشوية بشويه، كتقطع غير بالمقص تراسي، تاخذ العبار وتقطع بالمقص وكترجع ليه ال joint ديالو. كما كتشوف هنا ال joint، ترجع ليه ال joint ديالو هنايا ودير ليه silicone collant وتحطو العبار اللي عندك تمايا. بالنسبة للخوت هنايا كنقطع بالمقص، ساهل غير بشوية الخوت، ما تزرب ما والو. هو يتقطع ب la main، ولكن بلا قطعتي ب la main ديما كيبقاو دوك الشناشف من التحت. بالنسبة للخوت انت ترجع ليه ال joint، داك ال joint من الجناب مثلا باش ما يهبطش الماء ولا شي حاجة تدخل تمايا. كما كتشوفوا هنايا الخوت، صافي كتدفع. مثلا العبار عندك في العرض ديما تنقص نص سنتي باش تجي قد مع ال joint. كما كتشوفوا الخوت، ندوز ال joint ال silicone هو الاول، ال silicone collant، كنقول لك شي سيليكون يكون qualité مزيان، صافي تحط. بالنسبة للخوت فيكسيت الصنادق ديالي هنايا لتحت كما كتشوفوا هنايا، صراحة بلا ما نحتاج نقول لكم والله الصراحة. الشبكة ديال العطرية، الدراري اللي متبعين الفيديوهات وال clients راه عارفيني باش كيفاش كنخدم. مجورة، بالنسبة للمجورة معروفين، مجورة هيدروليك. كيكونوا مختلفين في القياسات. عندنا الطابلة اللي كنت قلت لكم هي هادي الطابلة بالرخامة، هادي صحيح هادي فهمتي. مثلا ملي تركب الخامة الفوق هادي، هذا غادي تبان هاديك الطابلة. ما كانش شي واحد مزروف في الفطور ولا شي حاجة ولا جوج كاع يفطروا تما، حتى ثلاثة يفطروا ماشي مشكل، وصحيحة. السلام عليكم الخوت، تحية لكم كاملين. كما كتشوفوا الخوت انتهينا من العمل، ركبنا الرخامة، اللهم بارك، خدمة زوينة ونقية. ركبنا les plaques، سينا لي البوطة كما كتشوفوا الخوت، الخدمة نقية اللهم بارك. ما تنساوش خلي ال commentaire ديالكم كيفاش جاتكم، كيفاش بانت لكم الخدمة، واش مزيانة. اي واحد بانت ليه شي حاجة يقولها. بالنسبة غير حد الرخامة فيها واحد اللعيبة كحلة، هذيك راه في الرخامة، هي في الرخامة بحال هكاك. هيا اش بان ليكم هنايا؟ انا الشبكة ديال العطريه هادشي راه كامل شفتو في البداية ديال الفيديو. الصراحة احسن حاجة هي الواحد يخدم شي خدمة تكون زوينة ونقيه. الصراحة الخدمة اللهم بارك. متنساوش كما قلت لكم الخوت، خليو لي ال commentaire ديالكم، واللي احتاج شي حاجة بغى يعرف شي حاجة على الكوزينة مرحبا. بحال كنتي معلم، كنتي باغي تتعلم، كنتي client، اي حاجة باغي تخدم شي حاجة مرحبا والف مرحبا. عنديش مشكل الخوت، اللي عندي راه نعطيه ليكم. كما كتشوفوا الخوت هذه هي الطابله، الصراحة جات زوينة حتى الاخر غتشوفوا. بالنسبة هذه اللعيبة اللي قلت لكم كحلة، هذيك في الرخامه، هذيك ماشي شي ضربه ولا شي حاجة، هي في الرخامه بحال هكاك. سبحان الله راه كتكون هذيك، ولكن راه ماشي défaut هذيك، ديك راه تكون في الرخامه هي بحال هكاك. انا درنا رخامه هنايا على حساب الباب، باش لا مثلا شي واحد ولا شي كرسي معاه يكون كرسي تما، شي واحد دفع الكرسي بغا يدير فورمي كتقدر تهرس تقدر. من بعد كندوزو السيليكون من التحت، silicone transparent ولا المهم يكون سيليكون مزيان. انا الخوت راه ما صورتش لكم هنا، حاشاكم الطارو ديال الزبل. الصراحة الخدمة زوينة ونقية. انا الخوت الطابلة كما شفتوا هنايا راه مزيانة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.